السلام عليكم متتبعين، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. الاخوات اللي سولوني على القياسات، ها هما القياسات المضبوطه. نتمنى ان شاء الله تنجح معكم الطريقة وتتبعوها بكل حذافيرها، يعني راه ان شاء الله تنجح معكم مزيان وتحصلوا على النتيجة زوينة. المهم كما كتشوفوا هنايا، يعني الطريقة راه مبسطة وباينه وواضحة بزاف، واللي ما فهمت شي حاجة تخليها ليا في commentaire. والبنات راه ما كنلقاش les likes، les likes البنات، جزاكم الله خير، les likes يعني ما فيها باس، خليو like، خليو البصمة ديالكم، وكذلك حتى les commentaires، يعني اللي جربت الطريقة تخلي لي commentaire بانها استفدت من الفيديو. ان شاء الله دائما غنبارطاجي معكم دائما احسن حاجة واسهل طرق في الخياطة. يلا مع السلامة، الى فيديو اخر.